شلونكم؟ ان شاء الله زينين. ويلكم باك تو ماي شانل. اليوم فلوج غير. اليوم راح نسوي حفلة العزوبية. الاثنين اعز اثنين من صديقاتي اللي هم هيا، شفتوا فلوجي وياها، ومنار، فكلش متحمسة اصور لكم. ان شاء الله تحبون هذا الفلوج، واذا حبيتوا لا تنسون تسووا لي لايك وسبسكرايب لقناتي. love you. سو هاي اول برايد من نورزة جمانة، شفتوها امبارح وقبل امبارح وكل يوم. فهلا احنا رايحين، راح اصور لكم الطريق وبس، واول ما نوصل راح اراويكم هيا والمزرعة. love you. نحاول نفتح هاد بس علق، لانه قد ما في اشياء شنو اسمه، اشياء للمزرعة فمسكر، فخلص راح نسكره وما راح اصور لكم الطريق لانه ما راح يكون حلو. جمانة say hi, you look awesome. Hi. Are you excited? So much. هلا بحال انه عم نوسع بالسيارة. عم نطلع المطر. احنا ما بعرف كيف واسعين انا وجمانة ورا والاغراض. لا انت والكرتونه. نزلنا نجيب معجنات. استني انا البس المكان. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. هذا مش انت بتحبوه فيه اللي بدون شجر؟ اوكي سو هسه خلصنا، اشترينا الاغراض. هسه راح نروح، راح ابدل السياره، راح اروح ويا ناس ثانيين لانه السياره يعني ما تتوسع، كوما بيها اشياء، كوما بيها كراتين، ف راح اروح ويا احد ثاني. هسه راح نتلاقى وياهم بالطريق. هاي جايز. هلو. بدك تصوري قاعد ورا؟ لا ما بدي اصور، استني. هاي جايز. سو بدلنا السيارات، اجيت معايا. سو يو جايز نو هير عند حنوزة. شوفوا جايز، هاي شوفي جايز، هاي عمان، هاي الجبال. صوريهم هناك. انا عم باكل، ميت من الجوع، عايزة اشقد. انا بحب اغاني. شوفوا هذا المكان لانه كلش قريب على الغور وعلى المزارع وهيك، فهلا يعني اوكي. سو هذا المكان اللي صورت لكم اياه كلش قريب على الغور والمزارع وهاي الاشياء، فدائما يبيعون للاطفال لايك تيوبز وهيك اشياء عشان يسبحوا فيها بالبحر الميت، لانه احنا هلا رايحين على البحر الميت، مكان المزرعه بالبحر الميت. فهذا هو الطريق، شوي يخوف، وصاحبتي ابدا ما تعرف تسوق، ابدا مو دايره بالها، ولا زي كانها ولا احنا عندي تو مامز بالسياره، وشو اسمه يا ان شاء الله بس نوصل بسلام. كثير حلوه. واو، هي اور برايد اللي ما راح احضر. جايز هسه راح نسوي فوتوشوت بهاي المزرعه، كلش اكسايتد لانه ما عبالنا هالقد راح تطلع حلوه، كلش حابين. راح نسوي فوتوشوت للبرايد. يمكن انزل الصور اونلاين، فاللي ما عنده يعني على الانستغرام ادمي، هذا اسمي، راح احط لكم اياه هنا وبس.
صوت المحبة تقول عن زفة العرس يحكي You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Guys, it's the bridal shower. ثانية We are so excited. ثانية انت الحاجة تطلع على راسي هاي كذا مع كذا. We are so excited. Guys, هذا المحل باي ذا واي سيكريت. اتس ذا بيست يعني بعمان. اذا حدا بده يعمل كيك، بده يعمل كوكيز. يامي. وين رح نحطهم هناك؟ على محل مرتب. هون. Hi guys, it's our bridal. لا, it's their bridal shower. وهذا المحل سيكريت. هيوشة كم هير بسرعة. اي حدا بيجي هاي هيوشة اللي جهزنا بيتها بيوم واحد. اي حدا بيجي عمان لازم يشتري من سيكريت. شوف ساعتك. انا صاحبتي. اوكي سو احنا خلصنا. ياسم شو حرجع اشوفك، بشوفك بدبي. اخذتي الكيكه بالاخير؟ ما رح توسع. رح توسع؟ لا تاخذ الكيكه هاي جوانا. تعالي زاد تعالي. باي حنو من زي. باي. say bye to my fans. باي. Bye guys, we will miss you. عروس انبسطتي ان شاء الله. كثير I love you all.